السلام عليكم. واحد ال message للناس ديال موزار اللي يمكن شافوا بزاف، شافوا داك المشكل اللي ناضنا مع داك المراة اللي عندها واحد الكيوسك ودارت واحد ال bâche، داك ال bâche غير قانوني وما عندهاش الرخصة ديالو. وحنايا درنا واحد القانون داخلي ديال موزار بان البيشان اللي غيتصوبوا ب les normes ديال موزار كندا. هاد المراة ما عندها رخصه، مشات تصوبات ال bâche كما بغاتو هي. حنايا طلبناها ولا قلنا لها هذه جوج سيمانات، وكنقول لها لا تكسر داك ال bâche، خصو يتحيد وتصوبيه بالرخصة ودير les normes اللي غنقول لك. حنايا هاد العائلة ديال هاد المراة هادي راه عائلة كبيرة وعندهم مشاريع، عندهم بزاف ديال الحوانت في موزار، وفي الحقيقة راه عايشين في الفوضى ولا كانوا عايشين في الفوضى مع المجلس القديم ومع السلطة القديمه. mais حنايا بدلنا دابا هادشي وكان ما كنقبلوش شي حاجة ديال الفوضى. mais جات السلطة والبلديه تحيد لهم، تهبط داك ال bâche، ياك؟ جات la presse ديال المحليه ديال المعارضة كتصور وجات العائلة ديالها. انا بغيت غير حنايا ما كنحقروا حد، وحنايا درنا القانون وطلبناك وصيفطنا لك الانذارات باش تحيدي داك ال bâche، ما بغيتيش، طبقنا عليك القانون. انت بقيتي كتقولوا الرئيس ظلمك، السلطة ظلماتك، وهادشي ماشي هو هذاك، وعندك الرخصة وعندك اللي عندك شي رخصه بينيها لنا. غير دابا انا شنو بغيت نوري الاولاد موزار اللي على قبلهم اليوم ما كملناش الاجراءات ديال باش نحيدوا ال bâche، هذاك الفوضى اللي دارت وداك ال comportement اللي دارت ما مقبولش. انا ما كنتش غنقبل هادشي، وكنا غنحيدوا داك ال bâche غير على وجه القبيلة وعلى وجه الناس ديال ايموزار اللي بقاو كيرغبوا، قال لك دابا نبردو، درنا هادشي. mais انا بغيتكم تشوفوا مراة اللي ما عندهاش الرخصة وكدير الفوضى في البلاد ومولفه كتوصل داكشي اللي بغات بالشوهه. بغيتكم تشوفوا هذا الفيديو وبغيت l'opinion ديالكم، والسلام عليكم. شوف شوف، حنا هاد الصحفيين كي كيتعداو علينا، شوف هادشي غير حيت حنا كنصوروا. شو السيد اش غادي دير لي؟ اش غادي دير لي؟ عندي امك انت ترد عليها حيت التليفون اللي فيها عندي امك كاع هادشي اللي في كل شرطي، لكن امك انت الاول، انت الاول شاركهم ديال شوفوا شوفوا. شاركهم الخصم ديال امكم. شوفوا الناس، شوف اسيدي. هبط المعوق، هبط.